محمد يعشش في حضن والده طائرا خائفا من جحيم السماء. احمني يا أبي من الطيران إلى فوق، إن جناحي صغير على الريح والضوء أسود. محمد يريد الرجوع إلى البيت من دون دراجة أو قميص جديد، يريد الذهاب إلى المقعد المدرسي إلى دفتر الصرف والنحو. خذني إلى بيتنا يا أبي كي أعد دروسي وأكمل عمري رويدا رويدا على شاطئ البحر تحت النخيل. ولا شيء أبعد، لا شيء أبعد. محمد يواجه جيشا بلا حجر أو شظايا كواكب، لم يلتفت للجدار ليكتب حريتي لن تموت. فليست له بعد حرية ليدافع عنها، ولا أفق لحمامة بابلو بيكاسو. فما زال يولد، ما زال يولد في اسم يحمله لعنة الاسم. كم مرة سوف يولد من نفسه ولدا ناقصا، بلدا ناقصا، موعدا للطفولة. أين سيحلم لو جاءه الحلم والأرض جرح ومعبد؟ محمد يرى موته قادما لا محالة، لكنه يتذكر فهدا رآه على شاشة التلفزيون، فهدا قويا يحاصر ظبيا فظيعا. وحين دنا منه شم الحليب فلم يفترسه، كأن الحليب يروض وحش الفلات. إذن سوف أنجو، يقول الصبي ويبكي، فإن حياتي هناك مخبأة في خزانة أمي، سأنجو وأشهد. محمد ملاك فقير على قاب قوسين من بندقية صياده البارد الدم. من ساعة ترصد الكاميرا حركات الصبي الذي يتوحد في ظله، وجهه كالضحى واضح، قلبه مثل تفاحة واضح، وأصابعه العشر كالشمع واضحة، والندى فوق سرواله واضح. كان في وسع صياده أن يفكر بالأمر ثانية ويقول: سأتركه ريثما يتهجى فلسطينه دون ما خطأ، سوف أتركه الآن رهن ضميري وأقتله في غد عندما يتمرد. محمد يسوع صغير ينام ويحلم في قلب أيقونة صنعت من نحاس ومن غصن زيتونة ومن روح شعب تجدد. محمد دم زاد عن حاجة الأنبياء إلى ما يريدون، فاصعد إلى سدرة المنتهى يا محمد.